السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحياكم الله شباب اليوم رح نشرح طريقة تغيير اللغة في تطبيق الماسنجر فلا تنسون دعمنا باللاك والاشتراك ويلا ندع الشرح في البداية شباب لو تلاحظون عندي لغة الماسنجر باللغة العربية فعشان نقدر نغيرها لأي لغة الطريقة جدا بسيطة فراح يكون الحل عن طريق تغيير لغة الجهاز فكل يتحتاجون تسمونه تروحون على الضبط تضغطون على ايقونة الضبط بهذا الطريقة بعد كذا تنزلون شوي تحت رح تحصلون خيار الإدارة العامة تضغطون عليه ومن هنا تضغطون خيار اللغة والإدخال تضغطون على أول خيار يظهر معكم فمن هنا تختارون اللغة اللي تبعونها فعندنا الآن ثلاث لغات يتبعون نضيفون اللغة مو موجودة هنا تضغطون على خيار إضافة لغة تختارون اللغة اللي تبعونها فلنفترض الآن نغير لغة الماسنجر إلى اللغة الإنجليزية كل يتحتاجون تسمونه تضغطون على اللغة بهذا الطريقة وبعد كي تضغطون تطبيق فلو تلاحظون الآن تغيرت عندنا لغة الجهاز إلى اللغة الإنجليزية الآن رح نروح على الماسنجر نتأكد إذا كانت تغيرة اللغة أو لا رجعنا لكم يا شباب بعد الدخول إلى تطبيق الماسنجر لو تلاحظون تغيرت اللغة عندي إلى اللغة الإنجليزية لو ندخل على الأدادات مرة ثانية تغيرت اللغة إلى اللغة الإنجليزية فهذه كانت طريقة يا شباب بكل اختصار إذا حبين تعرفون أكثر عن مسنجر أو تطبيقات الأخرى اشتركوا معنا في القناة نشوفكم على خير مع السلامة